أثابكم الله. يقول السائل: ما هي العلامات التي إذا وجدت في شخص علم أنه مسحور؟ قد يظهر أن الإنسان طبيعي وهو مسحور، وذلك إذا ظهر تأثر غير معتاد في شيء من أموره. والمسحور إذا قرئ عليه القرآن فإنه يتحرك حركة كثيرة شديدة، وقد يمنع القارئ من أن يقرأ، وهذه من علامات السحر. فعلامات السحر إذن يا إخوة أن يظهر على الإنسان تأثر غير معتاد في أمر من أموره، قد يكون هذا من باب السحر، وأنه يأبى أن يقرأ عليه القرآن، وإذا قرئ عليه القرآن يتحرك، قد يقوم ويقعد، قد يتقلب، قد ينتفض، وقد يحاول أن يمنع القارئ من أن يقرأ، وإذا كانت القراءة من مسجل يحاول أن يغلق هذا المسجل نحو هذا. وقد يجمع مع ذلك كثرة التثاؤب والنوم عند القراءة، قد يجمع مع ذلك كثرة التثاؤب والنوم عند القراءة، ونزول الدموع من غير سبب ظاهر. وهاتان العلامتان الأخيرتان الأصل فيهما أنهما علامة على العين، فالمعيون بحسب التجربة من أهل الخبرة إذا قرئ عليه القرآن يبدأ في التثاؤب كثيرا من غير تعب ولا سبب، وتنهمر الدموع من عينيه من غير سبب، وهذه علامة على الإصابة بالعين. فإذا اجتمعت مع الحركة التي تقدمت فإنها تكون أيضا من علامات السحر. والإنسان يكون وسطا، فلا يكون مفرطا في التعلق بهذه الأمور، وكلما حصل له شيء قال الظاهر أني مسحور، ولا يكون أيضا مهملا، فإن السحر حق، فيكون وسطا حذرا من غير مجاوزة، ويعالج نفسه كما سيأتي إن شاء الله فيما يتعلق بباب النشرة